protect our security. Where is the fuck are you, Mr. President? Where are you? ¿Dónde está? ¿Dónde está la presidenta? Yunus Hamis. آه لا puta. شو عامل هون ولا؟ عامل لي فيها جيمس بوند هون و Mission Impossible. يا طيب يا زلمة، يعني هو هاي شيل العصاية هاي. شيل شيل يا زلمة، اوكازيون يا حبيبي، رؤساء بالجملة عم يعبوا بشوال البطاطا. صحيح. قلت بلحق حالي اول ما يخلصوا المخزون. لموتا لموتا. لايك فرحان انت هلا بهالفرعنة يعني؟ بدهم يصروا النفط بالحلال ولا بالزعرنة مثل العادي هالمرة؟ شي فاخر على الاخر يا بابا. ديمقراطية take away. تعا انت لقلك، ما تخاف ما تخاف، قسم بالله 5 دقايق بالقيس وبعملك رئيس شلعي. تعال. لا لا، أنا مواطن يا خي، مش نافط أنا يا خي، ما بدي ديمقراطية. تعال هون هلا لبوتا لبوتا. انفجارات قوية تهز العاصمة الفنزويلية كاراكاس. القصف العنيف طال كذلك مناطق عسكرية وحيوية أخرى، منها حصن تيونا الذي يضم وزارة الدفاع ومقر قيادة الجيش الفنزويلي. هيك بهالبساطة؟ إي نعم. ولأهمية الحديث نستضيف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. يا عموزة صحيح. Zippy. Where is Zippy? مستر ترامب، كيف كانت العملية لو سمحت؟ قامت بعمل لم نراه منذ الحرب العالمية الثانية. يا لطيف، شو هذا؟ شي ما تانية هي. قد أخذنا 75 ثانية لفعل ذلك وكنا أسرع منه بكثير. سلعة رهيبة. إيه، أنا بيطول معي أكثر من هيك بلا معنى. طيب مستر president، مين بده يحكم فنزويلا هلا؟ ربما يكون هذا الشخص الذي يقف خلفي سوف يقوم بإدارة بعض الأمور. قصده روبيو صار مختار أمريكا بفنزويلا الفوق مني. انتو شو يعني انتو بالضبط مستر president شو وجعكم بالضبط؟ ليش فتوا على الزلمة بغرفة النوم من الأساس؟ الكثير من الأموال تأتي من باطن الأرض من البترول، وسيتم تعويضنا عما سننفقه، وسيكون هذا الأمر هام للغاية. بلكي الشعب طلعوا نفسية وما حبوا الاستعمار القيود وما حبوا يعطيكم شي نفوطين من نفطاتهم، وقتها شو بدكم تعملوا؟ إذا احتاجنا لذلك فسنقوم بهجوم ثان، لذلك نقوم بالإعداد لموجة ثانية. يا ساتر يا ربي، يعني حتخلص هيك ولا بعد فاي تحلية يا مولانا؟ كوبا ستكون شيئا سنتحدث عليه في المستقبل، أنها دولة تفشل أو دولة فاشلة. والله مولي علاتيني لك. طيب سؤال صريح مستر president، مادورو حبستوه من شان المخدرات، طيب ما رئيس الهندوراس طلعتوه من الحبس وهو محكوم مخدرات كمان؟ الكثير من الأشخاص الذين يقفون خلفي شعروا أن هذا الشخص تم اضطهاده وتم معاملته بشكل سيء، ولذلك قمت بدعمه. دمعت طيزي على هالخبرية. لك مضطهد لك. طيب هذا تاجر المخدرات يا مستر president، بس يلا الواضح انه عندك مخدرات فلز اول ومخدرات تنزيلات يا بابا. قلبك طيب يا president، شكرا على صراحتك يلي بتخوف. سنة جديدة والجو نار، فيلم اكشن الوضع شحار، لا دبلوماسي ولا حوار، خطفوا الرئيس من الدار. طيارة نزلت take away، ترامب بيلعب GTA، بدك نفط اطلب جاي، وديمقراطية bye bye، بدك وش، الوضع سايب أخو محلوش. اخواتي المشاهدين، منرحب بكم من جديد بحلقتنا المليئة بالزومبي. عام 2026 عام مليء بالزومبي. فيا بيو. زومبي بيضربوا كفوف وزومبي بيقتلوا أطفال. زومبي نام رئيس، وزومبي نتن بنجمة زرقاء، وزومبي بيحط قال. زومبي في كل مكان، فالعالم صار مليء بالزومبي. محمد رسول الله. ليش قلت انا علوي؟ انت علوي؟ على قليل تصلي. على اللي بتصلي انا. يعني معقول هيك يا شاطي انتوا المسلمين هيك بتعملوا ببعض يا زلمه؟ مين قال لك انه هدول يلي ضربوا لها الطفل البريء مسلمين؟ لك هو قال له قول اشهد ان لا اله الا الله. ايه وهو عم يقولها ضربوه وسكتوه. بتعرف مثل مين؟ مثل مين؟ مثل كفار قريش. ألا تريد أن تذكر آلهتنا بخير؟ اذكر هبل. قول اشهد. اذكر هبل. قول اشهد. أشهد أن لا إله إلا الله. مشان يتركك. لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. وأشهد أن محمد. ليش قلت انا علوي؟ انت علوي؟ على قليل تصلي. على اللي بتصلي انا. يا لطيف، يعني فهمني هودي الضربوا للولد شني ها؟ إنهم الزومبي يا أستاذ إيلي. وشو دينته؟ الزومبي لا دين لهم يا أستاذ إيلي. ومن وين اجوا على سوريا بلد التآخي؟ بلد شو يا بابا؟ التآخي. الإباضية هذه خوارج ولا من الخوارج. المملكة العربية السعودية دولة كافرة. نعم. الإمام الشافعي لم يكفر تارك الصلاة الكافر فهو كافر. يعني عشان سمينا أنا أصير كافرين. نعم. كل الشيعة كفار؟ نعم. كافر. دولة كافرة فهو كافر. هذا بلد التلاخي. اي نعم، التراخي، تراخي وانحلال الاخلاق والقيم والدين والانسانيه. اخ ان شاء الله يبلى بحله يلي ببالي. اليوم معكم الطبيب إيلي أبرو. اليوم يا أعزائي سوف نعلمكم كيف تحصلون على الزومبي في 3 خطوات فقط. بداية بتجيبوا المفك، فإذا نفتح رأس المريض، بعد ذلك ننزع الدماغ ونرميه، بعد ذلك والخطوة الأهم نضع في مكان الدماغ قاذورات، لحظة، قاذورات إنسانية بنكهة الأفكار المتطرفة والعدوانية. والآن المفاجأة الكبرى، في لحظة واحدة انظروا ماذا سيحصل. 3 2 1 go. عوي لك سلوب، أو أو عوي لك سلوب، أو أو. الله يبعد عنا وعنك الزومبي يا أستاذ إيلي، ويبعدهم ويبعد رعاتهم عن كل الوطن العربي. قصدك السعودية والإمارات؟ إيه إيه يا بابا، بياناتهم عم تلطش يمين وشمال، وبالبحر السفن والمدلعات عم تولع. لك شو صاير بين إخوة الأمس؟ عدد كبير من المركبات يدخل ميناء المكلا باليمن قبل أن يدمر معظمه بعد غارة شنتها السعودية على المكان. تقول الرياض إنها استهدفت دعما عسكريا خارجيا من الإمارات العربية المتحدة. هات لك شافطة يا زلمة. ما بتعرف. هي هيك الخرا الواضح حتفرق عبزيقاتك. اي والله عسل. ايه حبيبي، ايه شو كنا عم نحكي؟ روق يا الشاطي، روق لك ضرب الحبايب زبايب وعتيب، يعني هو بين الحبايب بس طال عمره هيك ايده تقيلة شوي، هبج وهبج. ها؟ هبج وهبجي لرفيقه حبيبي يذكره ها انه جارك هون فايل بايت كبير واحد بس. ها يا حبيب، شو يا حبيبي؟ البيانات عم تقول سيادة، وفي قصف، يعني هن مع بعض ولا ضد بعض؟ يعني برستيج التحالف صار بالأرض يا أستاذ إيلي. هي فركة آدن، يعني السعودية عاملة أميرة مكة والإمارات ملكة البحار والجزر، تصادموا على باب المندب، واحد بده يسكر والتاني بده يخلع المندب ويهديه لصاحبه الأزرق الجديد. الرياض تعلن رسميا مسؤوليتها عن قصف سفن عسكرية إماراتية في ميناء المكلا. للمرة الأولى السعودية تتهم الإمارات علنا بتهديد أمنها القومي، وتصعيد غير مسبوق بين السعودية والإمارات على الأراضي اليمنية. ها؟ قصدك في نجمة زرقاء حتلمع عموج الباب؟ ولو لك ولو يا زلمي، لك الإمارات عم ترسم طريق بيمرق من تل أبيب وبيوصل على عدين. السعودية شمت الريحة فهي طابخة، يعني عم تنطبخ للكيان وايد على صحن يمني. ايش مرتب يعني. قررت شو تعمل؟ تخرب السفرة كلها لأنه مش طالع للحسة أسبوع. حق يا زلمة، هذا انتحال، يعني كيف بدهم يقعدوا مع بعض بكرة؟ عادي يا زلمة، هاو مثل الضراير قدام الناس بيبوسوا بعض وتحت الطاولة تكسير صحون كرمال يرضوا الخواجة صاحبك أب إيفانكا. طب لايك والسفن والمعدات يلي قصفت؟ ايه بسيطة، بكرة بيسجلوها ضد مجهول صديق أو باص كهربائي بالسيادة. تا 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 تا. أستاذ إيلي أبو بلو، فقرتنا التالية في هذه الحلقة هي كيف يمكن القبض على الزومبي ولعاتهم. ومحكمة العدل الدولي شو قاعدة بطالة عالطالة مش عم تعمل شيء؟ هي لا بتحل ولا بتلبط يا بابا. إيه على الأقل بيطلعوا مذكرات إدانة وتوقيف ومش عارف شو. قصدك مثل يلي طلعوها بحق النتن؟ نعم، وكثير من الدول طلعوا مذكرات مشابهة وبدهم يوقفوا. يعني لهيك اضطر يغير مسار رحلته الأخيرة لأمريكا. هذه الطريقة غير مجدية يا بابا، فهو بعد شرب دم مئات الآلاف من الأطفال والنساء ما زال حل طليق، وملت طالته من أجواء 3 دول هي أعضاء في المحكمة. صحيح، اليونان وإيطاليا وفرنسا، وبعدها قعد مع أب إيفانكا. وما حدا قلب عليه أبدا. بدك فرنسا يا زلمة يلي كانوا يقطعوا روس بالجزائر ويقوموا الجماجم يقبضوا على النتن، ما هني زومبي أكتر منه. بالفعل هو عالم لا يفهم إلا بالقوة ولا ينطق كلمة من فمه إلا بالقوة. قرب وجرب على الفلوس يا حبيبي. هاي الزهرية حلوة. أستاذ ما بقى فينا تبع خباط وحروب، صلف لي أفكار ترامب والنتن كيف ما بدك، بدنا نعيش يا سيدي. والحل عندي، تعال هاي العملة الزهرية خدها، هاي ورقة الباربي، خذ ألوانها فرحة بتنسيك الخازوق العصملي والنجمة السلجوقية. ها بتجنن، بس ليش تاريخها غلط؟ لأنه مش مهم ايمتى وكيف، هاي بنجي حبيبي مش مصاري. شمها انت وقول وراي، لبت لبت شالوب، لبت لبت شالوب، أو أو. It's not about money, it's about our zombie في كل مكان. أستاذ إيلي أبو بلو، يبقى السؤال، كيف يتحول الإنسان لزومبي؟ تقدير العائل يا ابني. آخ يا أسفي على شعوبنا يا أستاذي. دول خارجين من مصحة على المريوطية، كسروا البيبان وجريوا زي ما انتم شايفينهم كده، أعداد كبيرة قوي. لا تنسوا تعملوا لنا share و like و subscribe لنقف سويا في وجه الزومبي. تا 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 تا, تا. بيو.